نشوف مشهد على السريع بس مال من مسلسل غيد. يا صيف، وين باقي؟ شو ما حجت؟ ريم اكيد ما اقول لها، هي وجنة، لان انتم عارفين ما يضمون سر. يعني انا طالع بالتلفزيون وانتم قاعدين تحجون. مستحيل. اي، لابسيني. لا، عيد عيد، ما انتبهت. انا طالع بالتلفزيون استاذ. والله ما منتبه. موجود بالتلفزيون وانتم ملتهين. خليكم، كملوا الحلقه. انت لا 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 لا، تعال. لا والله، روح، روح. الكواليس. والله العظيم، يلا، خلينا نسولف. اي علام. يلا شباب، معكم برنامج وسام شو. تعال اخمط البرنامج، تعال. شنو هاي؟ شنو هاي؟ انت لانه هسه روحك ننبهت. حاضره ويانا. شنو روحك حاضره؟ تلبسون وقاعد تحجون اني فشنو شنو شنو فشنو؟ انت ال background عظيم مالتنا. مرتلخ طلع البرنامج، توقفوا لا تتفرجون على الرئيس. والله حقك. لا، okay، تمام، احرجني. لا، بدي اتفرج على حلقه، قلت ليش ما يبون علي؟ لا.